هاد الحساب الدراري ديال واحد الكلب، حاشا واش يكون كلب، حاشا واش يكون كلب، عنده 63 في ال level. المهم ال ID تاعو حاولت ما نبينوش كامل الدراري ولا ما تبحثوا عليه، حيت الدراري vraiment ما يستحقش. هذه كانت مطوره الدراري في القديم، الناس القدماء هم اللي يعرفوا هذه المطورة بوشا الدراري اللي كانت مع ميمي. okay، حنا كنا كنطلعوها عليها نقول لها بوشا، المهم كنبقاو نطلعوها عليها شحال هذه في اللايفات. ها هو ال compte ديالها بوشا، اش هادشي بوشا، ويلي بوشا زمح ليها الضمير الدراري. سلام الدراري، معكم خوكم ريفولي. في هذا الفيديو الاخوان غادي نشوفوا اغرب الحسابات الموجودة في لعبه فري فاير، حسابات اللي قديمه، حسابات المطورين وحسابات ناس عاديين. وصراحة الاسم الاخير او الحساب الاخير غادي يصدمكم كاملين. قبل ما نبداو ديروا معكم like، بارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، ويلا بينا ندوزو واحد sponsor دغيا واللي هو البيرات شوب. البيرات الدراري واحد الدري اللي مراسلها، خدمة تاعو نقية، ال service ديالو زوين بزاف والاثمنه عنده جد مناسبه. ازيد من سنتين وانا كندوز هاد خونا، عمرني شفت منه العيب وعمرو شي واحد جات شكا منه. كيبيع الحسابات ديال فري فاير وكيشري الا خاصك شي compte، كيشحال غير في لعبه فري فاير بال ID، اي حاجة خاصة بلعبه فري فاير تلقاها عنده. المهم الخوت غنخلي لكم ال lien ديال الواتساب تاع المباشر فوق الفيديو، دخلوا عنده اجوتوا عندكم في الواتساب، شوفوا ال story تاعو، اللي عجبته شي حاجة كتب لهم طرف ريفولي ويلا نكملوا الفيديو ديالنا. معنا الحساب الاول الدراري واللي سميتو بلارا اكس، حساب فيه banner الشراكة الاخوان، 28000 like، okay، و64 في ال level. جوج ديال الحوايج اللي غريبة في هذا الحساب، الحاجة الاولى الدراري ان هاد ال skin الدراري ما كاينش في اللعبة ديال فري فاير، يعني هاد خونا مين جاب هاد ال skin؟ شوف الدراري كي داير ال skin، الملابس الدراري ما كايناش حتى عند شي واحد، واللي عنده بحال هاد ال skin الدراري يبان في التعليق، حيت الاخوان مستحيل ان هاد ال skin يكون عندك، خصوصا الوجه. شوف الدراري الشعر اسطوري صراحة، واخا فيه هذه ديال الزوامح الدراري ولكن هذا الراس صراحة شي حاجة واعرة واعرة. شوفوا الاخوان ال design كي داير واعر. ثاني حاجة الغريبة في هذا الحساب الاخوان هو ان خونا داخل الشراكة ولكن ما عندوش العلامة ديال ال V، العلامة ديال ال V ما كايناش. الا مشينا نشوفوا ال elite باسات غادي نشوفوا كل شيء عادي، يعني حتى شي حاجة ما فيها الشك. ولكن الدراري كما قلت لكم جوج ديال الاشياء اللي غريبة في هذا ال compte، ال banner ديال الشراكة وهذا ال skin الاسطوري اللي صراحة عجبني بزاف الدراري، خصوصا ان عندي اللوغو ديال ال criminal غيجي واعر. okay، ندوزو للحساب الثاني. الحساب الثاني الدراري ديال سلطان بروس. okay، في هذه الدخلة الاسطورية الدراري اللي مازال ما نزلتش في ال serveur ديال مينا على ما اظن الاخوان. الحاجة الغريبة في هذا الحساب اللايكات 951 الف like، يعني قريب مليون، نقدر نقولوا مليون like الدراري، ولكن ال level 69 ماشي شي حاجة 69، يعني الاغلبية في هذا الوقت عنده 69. بصح ال level الخوت ديال الحساب صراحة اسطوري، وما كنظنش انه غا يكون هذا ال level يعني عن طريق اللعب، يعني ضروري غتكون شي حاجة ماشي هي هذيك الدراري. بالنسبة للحاجة الثانية اللي بهراتني في هذا ال compte واللي هي الفير باسات الاخوان، او لا لا، شوف الدراري كلشي صفر. بالنسبة لللايكات كما قلت لكم الدراري نزيدوا له حتى حنا like. بالنسبة لللايكات الاخوان ضروري غيكون داير فيهم شي سكريبت ولا شي لعيبة، حيت راه ما يمكنش. ندوزو للحساب رقم 3. الحساب الدراري فايت لي دخلت له قبل 3 اشهر ويلا فيه 14 في ال level، وباقي لحد الان 14 في ال level، يعني مبلوكي في 14 في ال level. وشوف الدراري شحال فيه من like، شوف الدراري شحال فيه من like، 2,540,000 like الدراري. راه ما يمكنش الدراري، راه اللايكات اللي فيه راه ما يمكنش الدراري، ما يمكنش. وشوفوا ال level فيه 14. what is this bro؟ نشوفوا ال elite باسات، او حتى الفير باسات الدراري جايبهم، جايب. المهم لاعب بزاف هاد خونا، يعني راه صداع الراس نظرة عامة. okay، نشوف شحال لعب. what the fuck صاحبي، ما هذا الحساب يا اصدقائي؟ ما لعب حتى طرح، ما عنده حتى booyah، ما كان والو صاحبي. يعني هذا ال compte normalement يكون جديد يكون صفر في ال level. كي دار لها صاحبي؟ شي واحد يفهمنا الله يرحم الوالدين. مستحيل صاحبي، ما تحمقونيش الدراري، خليوني على قد عقلي. سير اخويا بعد من هذا الحساب مسكون الدراري ديال شي جناده ديال شي عفريت. كنظن انكم ما لاحظتوش شي حاجة غريبة ياك الدراري، ما لاحظتوا والو. فوز كتعني انه في serveur مينا بطبيعة الحال، ياكم سميه ديال serveur مينا. لايكات الدراري شوف اش كيتزادوا، بغيت نحيد. المهم كيتزادوا، راه كانت واحدة كانت 1161 ولا دابا 1162. الحاجة اللي غريبة الاصدقاء في هذا الحساب هو ال profile الدراري. شوفوا دايرة الصورة ديالها، اختنا دايرة الصورة ديالها، اختنا دايرة الصورة ديالها الدراري، كي دارت لها الله اعلم. هنا كلشي الامور عادية، وعندها فيرباسات قدام صاحبي، هذا راه قديم هذا الفيرباس هذا، يعني normalement خاص يكون عندها اللايكات شوية بزاف. الحساب ديال بوشا الدراري. okay، شكون هي بوشا الدراري؟ اللي ما كيعرفهاش الدراري، هذه كانت مطوره الدراري في القديم، الناس القدماء هم اللي غيعرفوا هذه المطوره بوشا الدراري اللي كانت مع ميمي. okay. حنا كنا كنطلعوها عليها، نقول لها بوشه. المهم كنبقاو نطلعوها عليها شحال هادي في اللايفات. ها هو ال compte ديالها. بوشه، اش هادشي بوشه؟ ويلي بوشه زمح ليها الضمير الدراري. المهم ما ديروش عليها، ما تشوفوش في شي حاجة اخرى الدراري. شوفوا هنا، شوفوا هنا. المهم عندها 25000 like و63 في ال level. ال fear باسات كاملين مشحونين تقريبا. المهم ماشي كاملين تقريبا، هاد القدام هاد الجداد ما عندهاش تقريبا. okay، ام بوشه 500 K. okay، قالت لك انا بوشه 500 الف، واقيلا عندها في اليوتيوب ولا مانيش عارف في تيك توك 500 K، ودارت انا 500 K. الغريب في الامر الدراري اللي مازال ما مدخليش للراس ان هاد العلامة ديال الشراكة الدراري مازال موجوده، ولكن ختنا صافي ما بقاتش مع فري فاير، ما بقاتش عندها علاقه. كنظن انها اعتزلت وما بقاتش مطوره، يعني مشات لشي حاجة اخرى. ولكن واخا هكاك شوفوا عاد عندها كسميتو اللوغو ديال الشراكة الدراري ديال الريشه. هذا ال compte الدراري فيه 75 في ال level، ولكن المشكل اللي في هذا ال compte انك ما تقدرش تدخل تشوف ال profile ديالو، ما تقدرش تشوف حتى شي حاجه، حتى شحال لعب من game او شحال دا من booyah ما تقدرش تشوف الدراري نهائيا. كلشي عنده zéro، ال profile ديالو مغلق الاخوان. compte الدراري والو، فاش كتدخلوا ما كيخدمش. هو ال ID الدراري، وجربوه عندكم نتوما وقولوا لي في التعليق واش خدم لكم هذا ال compte ولا لا. المهم الا خدم عندكم نتوما راكم ناضيين. دابا ها هو فاش كتدخلوا كيقول لك مشكلة الشبكه، يرجى المحاولة مرة اخرى. okay، ولكن normalement الانترنت خدامه، normalement نشوف تصريح booyah، الانترنت خدامه، كلشي هو هذاك، ناضي كناضي داكشي اون تكتك الدراري. ولكن عند هاد خونا ما كتقدروش تدخلوا للحساب ديالو. نمشيو لل compte اللي بعدو الدراري. compte الدراري فيه ازيد من 300 الف like، يعني باش تجيب 300 الف like صراحة راه شي حاجة اللي بزاف ديال بزاف، وحتى هو anormal الدراري، ماشي normal هذا ال compte هذا. 70 في ال level عادي نقدروا نتقبلوها ماشي مشكل. معدل طلقه الراس 32% عادي ماشي مشكل. okay، هذا الحساب الدراري داخل الشراكه، فيه ازيد من 300 الف like، 70 في ال level، حساب اسطوري صراحه. فيه الساكورا، هذا ال compte فيه الساكورا الدراري. خونا راه غير skin، حيت انا فاش دخلت له الدراري مسبقا كان فيه الساكورا. ال elite باسات، ال booyah باسات مشحونين هنايا، تقريبا كلشي مشحون. حساب قديم، okay، حساب قديم الدراري، ناضي كناضي. بالنسبة لهذا الحساب الدراري كنظن انه ديال صاحب شركة غارينا او المدير ديال غارينا. شوف الدراري ال ID كي داير: 1 2 3 4 5 6 7 8، اسهل ID لعبه فري فاير الدراري. خونا هو اللي اختارعه بطبيعة الحال، ما يمكنش الشركة دير لك ID بحال هذا. هذا اما كان مطور اما كان عنده علاقة بشي مطور، حيتاش باش دير هذا ال ID راه مستحيل. شوفوا اللايكات، عنده 3 المليون و400 الف، ومهم وشي حاجة ديال اللايكات. راه باش يكون عندك compte فيه 3 المليون ديال اللايكات راه خاصك تكون اخويا مدير ديال فري فاير. ال level عنده 66، قادر انه يزيد في ال level، ولكن بغى يخليها زعما شي حاجة اللي مميزة. بالنسبة الدراري اللوغو اللي داير هنايا حتى هو مستحيل غنلقاه عند شي واحد، مستحيل غنلقى هذا اللوغو عند شي واحد الدراري. سايوفانا، او سميه زوينة سايوفانا، لوغو واعر ديال شي حاجه، باينة ديال شي حاجة عند هذا خونا. okay، شوبي هو عنده جوج ديال الاسلحة level max. Okay، ما نقدروش نشوفوا دوك ال elite باسات اللي كيجيب خونا. ما عندوش elite باسات ولا شنو؟ كيفاش؟ طلقة الراس عنده 7.6. المهم عيان في طلقة الراس هذا خونا، باينة فيه عيان شي واحد اللي ولكن الدراري ال elite باسات علاش ما كيبانوش؟ علاش ما كيبانوش الاخوان؟ علاش الدراري علاش ما كيبانوش؟ دابا هذا عنده الموسم 23، امتى بادي نتايا؟ what the fuck، ال fear باسات اصاحبي في الرام. المهم الاخوان هذا ال compte غريب من نوعه، كيعتبر من اغرب الحسابات اللي كاينه. راه اللايكات اللي فيها الدراري تقريبا هذا اول compte غنشوف فيه هذا العدد ديال اللايكات. اخر حساب الدراري واللي دار واحد الضجة كبيرة في التيك توك الاخوان. صراحة ما كنتش غادي نديرو لكم، ولكن قلت غادي نديرو، ولكن ما نعطيكمش ال ID باش ما تمشيوش عند مولاه ونصدقوا داير الايتم ولا شي حاجه. يعني غادي تشوف واحد الحساب الاخوان اللي صراحة العقل ديالكم غيعجز عن التفكير. okay، انا نعطيكم غير واحد الصورة ديال هذا الحساب فقط. هذا الحساب الدراري ديال واحد الكلب، حاشا واش يكون كلب، حاشا واش يكون كلب. عنده 63 في ال level. المهم ال ID تاعو حاولت ما نبينوش كامل الدراري ولا ما تبحثوا عليه، حيت الدراري vraiment ما يستحقش. غريب في هذا الامر او الغريب في هذا الحساب، انا علاش درت لكم هكا غير تصويره باش المهم ما تدخلوش وتشوفوا ال compte كي داير. الغريب الدراري في هذا الحساب هو هذا. شوفوا الاخوان، شوف، لا اله الا الله محمدا رسول الله، لا اله الا الله محمدا رسول الله. يعني باش يجيك غير مجرد انك تفكر دير هذا الاسم، راه هذا راه ماشي غير يهودي، راه اليهودي كيتبرى منك. تخيلوا معايا يجي واحد الانسان يدير هذه السمية هذه، راه صاحبي راه ما يمكنش صاحبي. واش على لعبه؟ والمشكلة ماشي هنا، راه ماشي هنا الدراري المشكله هنايا الدراري، المشكلة هنايا الاخوان. شوفوا خونا بدل السمية ديالو، ولكن شوفوا شنو كتب لهم انا. شوفوا الدراري، غنزوم لكم، غير صبروا حتى رمضان. ونرجع السميه. استغفر الله الغفور الرحيم. يا ربي يا مولانا، هاد السيد هذا يدير عقله، راه مادام دار هاد السميه، هذا غير شي واحد صغير، هذا غير شي واحد صغير الدراري، ما كيعرفش وما عارفش كاع شنو كيقصد. راه في الاول انا فاش دخلت الدراري والبارح كان كاتب هنايا اشحنوا لي اغير الاسم، وقيل شي واحد شحن له شوبالو ومشى غير السميه، فهمتوا الدراري؟ ولكن اللي فاجئني هو هذا فاش قال لهم غير صبروا جا رمضان. الدراري راه بزاف بزاف صحيد عليا. هذا الحساب الاخير ما كنتش غادي ندير له استعراض في القناة او في هذا الفيديو، ولكن بغيت نخليه في النهايه. واللي كيعرف صاحب هذا ال compte يطاقيه لنا هنايا. خويا الله يهديك، او الناس اللي كيديروا بحال هكا الله يهديهم. هذا الشيء راه ما فيهش الضحك، ما فيهش الضحك نهائيا، واخا غير مجرد انك تفكر فيها في عقلك راه ما فيهاش الضحك. الله يهديك، هذا الشيء راه ما خدامش. Free Fire لعبه، دير اي اسم اخويا اللي بغيت، ولكن الا الله سبحانه وتعالى، لا اله الا الله. ما تعبتوش الدراري، ما تضحكوش بهاد الاسماء في Free Fire. الاخوان راه انت عند بالك غير لعبه وما غير طالقها وباغي ال buzz ولا باغي شي حاجه، ولكن راه فاش غتمشي ليها كان الله سبحانه وتعالى تما فين غادي تتحاسب على اي حاجة درتها في حياتك. صاحب هذا الحساب الا وصلوا هذا الفيديو بغيت نقول له خويا الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، ما ديرش بحال هاد البلانات. سير اخويا راجع نفسك، الا كنت صغير الله يغفر لك حيت راك صغير، ولكن الا كنت كبير اخويا راه هادشي راه ما فيهش الضحك. حيد عليك ديك السمية ودير شي سميه اخرى صاحبي ولعب واستمتع. وفي الاخير راه كنا غادي نموتوا وغادي نتحاسبوا على ذره صغيره، غادي نتحاسبوا عليها، يعني شي حاجة صغيرة درتها في حياتك كتحاسب عليها. المهم الاخوان كان هذا الفيديو ديالنا، كنتمنى انه يعجبكم. الى عجبتكم هذه السلسلة كتبوا لي في التعليق باش نديروا سلسلة اخرى على اغرب الحسابات الموجودة في لعبه Free Fire. بغيتوا تدخلوا معنا ال groupe ديال الواتساب الدراري، مرحبا بكم، غنخلي لكم في التعليق ال groupe ديال الريفولي الدراري. كان معكم اخوكم ريفولي الدراري وديال ريفولي، وتهلاو.